انت مش فارق مع زبونك خالص، واهدى وما تاخدش الموضوع على صدرك، وافهم السر اللي محدش هيقولك عليه. الزبون مش فارق معاه خالص اللي حضرتك بتبيعه. مش مصدق صح؟ تعال اقول لك ليه انا بقول لك كده. الزبون بيفرق معاه النتيجه، المخرجات، الاوتبوت اللي خدمتك او سلعتك بتطلعها له. هديك مثال، لو خيروك ما بين ده وده هتختار ايه؟ طب لو خيروك ما بين ده وده هتختار ايه؟ طب ده وده هتختار ايه؟ في الاخر زبونك مش هيشتري المنتجات دي، هيشتري النتيجه من استخدام المنتج بتاعك في حياته. علشان تعمل كده وتوصل للحته اللي تخلي زبونك يشتري منتجك بدون مجهود كبير منك، فاول حاجه لازم تقرر انت فين بالظبط في السوق بتاعك، الكلاس اللي يقدر يشتري منتجك منين بالظبط، من بتوع مصر ولا من بتوع ايجيبت، وتبذل مجهود بذكاء في انك تربط الزبون بقصه البراند بتاعك. عبر عن مشاعره اللي بيحسها، اتكلم بشخصيته، وبعد ما تعمل كل ده طبق كل ده على الخدمه او السلعه بتاعك. كل ده هو التركيبه اللي بتبني البراند بتاعك صح. فلو عايز تبني البراند بتاعك وتخلي الناس ترتبط بالمنتج او الخدمه اللي بتقدمها وتدخل السوق صح وتعلم كمان على اللي فيه، ما تنساش تبعت لي رساله على الواتساب في الارقام دي، وخلينا نبدا التركيبه صح.